بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا ورسولنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأحبة الفضلاء، في هذه الكليمات اليسيرات والدقائق المعدودات نعرج على شيء من الفوائد أو الدروس المستفادة من قصة رسول الله نوح عليه الصلاة والسلام. وإذا استعرضنا كثيرا من آيات القرآن الكريم نجد أن الله سبحانه وتعالى بدأ وأعاد في ذكر قصص الأنبياء والمرسلين عليهم الصلاة والسلام، وهو جل وعلا كلما ذكر طريق الدعوة إليه سبحانه وتعالى ضرب لنا أمثلة بهؤلاء الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام، وأولهم نوح عليه الصلاة والسلام. فكثيرا في الآيات وفي القصص يقدم الله جل وعلا قصة نوح عليه الصلاة والسلام. والمسلم عندما يقف مع تلك القصص ومع أولئك الأعلام يعيش شيء من الاحترام والتقدير والتعظيم لأولئك الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام، لأن هؤلاء الرسل مصطفون أخيار، الله جل وعلا اصطفاهم، فلذلك يكون عندهم من الصفات والمكارم والأساليب ما ليس عند غيرهم، أو لهم الدرجة العليا في ذلك. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس، الله أعلم حيث يجعل رسالته. ولذلك هؤلاء الذين قال الله عز وجل النبي عليه الصلاة والسلام فبهداه مقتده، ولذلك كان النبي صلى الله عليه وسلم يتأسى في دعوته بهؤلاء الأنبياء والرسل. وفي ذات مرة لما أصيب صلى الله عليه وسلم وأدمي وجهه صلى الله عليه وسلم أو تكلم عليه الصلاة والسلام أوذي، قال رحم الله أخي موسى أوذي بأكثر من هذا فصبر. وفي الحديث الآخر أن رسولا من الرسل آذاه قومه فشجوا وجهه فكان يمسح الدم عن وجهه ويقول اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون. هؤلاء الرسل عليهم الصلاة والسلام. ولذلك نوح عليه الصلاة والسلام من أعظم خصائصه أنه أول الرسل، فلم يسلك هذا المجال قبله. لذلك الله عز وجل ذكر النبي صلى الله عليه وسلم قال قل ما كنت بدعا من الرسل، في رسل قبلي، ما هو أنا أول واحد رسول، نوح هو أول الرسل. ولذلك فلا سابق له في مجال الدعوة يقتدي به ويتأسى به عليه الصلاة والسلام. ولذلك هذه مهمة صعبة، لما تعرف أن هذا الطريق سار فيه قبلك أناس كثير ودعاة فإنك تتسلى، وإذا ابتليت فإنك تتأسى وتصبر، وحالك حالهم، كما قالت الخنساء ولولا كثرة الباكين حولي على إخوانهم لقتلت نفسي وما يبكون مثل أخي ولكن أعز النفس عنه بالتأسي. أيضا كذلك الله عز وجل أثنى على نوح فقال سلام على نوح في العالمين، الله أكبر، وقال إنه كان عبدا شكورا. ولذلك مما تمتاز به دعوة نوح عليه الصلاة والسلام طول مدتها، ما هي سنة ولا سنتين ولا 3 ولا 4 ولا 20 سنة ولا 50 ولا 100 سنة، 1000 سنة إلا 50 عاما. هذا زمن الدعوة ناهيك عن عمره. ولذلك هذه المدة الطويلة عليه السلام لم يكل ولم يمل. ولذلك قال أهل العلم دعوة نوح عليه الصلاة والسلام طول مدتها معناه أنه جرب جميع الأساليب، استنفذ جميع المواعظ، استعمل جميع الوسائل. وذلك قال ربي إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم وأسروا استكبروا استكبارا ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسرت لهم إسرارا فقلت سبحان الله العظيم، ما ترك طريقا ولا وسيلة إلا سلكها عليه الصلاة والسلام. هذا في تأسية لنا. نحن الآن الواحد منا يدعو الناس سنة سنتين 3 4 قال خلاص بطلنا، ما عاد فيه ما فيهم خير، هؤلاء إلا فيهم خير
وفيهم فطرة سليمة وصحيحة ولهم عودة وإقبال، لكن لا تكل ولا تمل. للهداية ساعات ولحظات يكتبها الله جل وعلا، وكلما صدقت مع الله سبحانه وتعالى وكلما دعوت بالتي أحسن كلما يسر الله لك من يستجيب. من الرسل عليهم الصلاة والسلام من لم يستجب له أحد. في الحديث الصحيح قالوا يأتي النبي وليس معه إيش؟ وليس معه أحد، لكنه انتصر. كيف انتصر؟ ثبت على دين الله، ما ضرته القلة، ما ضره أن الناس سبوه وشتموه وتخلوا عنه، أدى مهمته التي أراد الله منه حتى لقي الله وهو عنه راض. الله أكبر. ولذلك طول مدته عليه الصلاة والسلام. أيضا كذلك الأنبياء عليهم الصلاة والسلام وأولهم نوح تجردوا في دعوتهم إلى الله، ولذلك كما قال الصحابي ربيعي بن عامر قال أتينا لنخرج العباد من عبادة العباد لعبادة رب العباد، ومن ضيق الدنيا إلى سعة الآخرة، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام. الرسل أول ما يأتي قومه يقول الله قال عن نوح يا قوم ويا قوم ما أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله. لا تظنون أني أدعو الله أبغى منكم مصالح في الدنيا ولا شيء، لا أريد الأجر إلا من الله جل وعلا. وهذا من أعظم أسباب نجاح الداعية، أن يتجرد عن حظوظ الدنيا ومصالح نفسه، يجعل الله له قبول. ولذلك الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله في قوله تعالى قل هذه سبيلي أدعو إلى الله. أدعو إلى من؟ إلى الله. لأن بعض الناس قد يزيغ في هذا الطريق، هو يظن أنه يدعو إلى الله ويدعو إلى نفسه ويدعو إلى حزبه وإلى جماعته وإلى مصالحه، وهو في طريق الدعوة عنده غفلة، شيء من الغفلة. الله يقول إخلاص قل هذه سبيلي أدعو ماذا؟ إلى الله. ثم نوح عليه السلام عليه الصلاة والسلام يعني بعث في قوم عتاه جبارين، كلهم يعني تقريبا أجمعوا أمرهم على مخالفة نوح. حتى ذكر أهل التفسير وأهل القصص أن كان الرجل منهم إذا قربت منه المنية وعلى وشك الوفاة يوصي ذريته من بعد أولاده ألا يؤمنوا بنوح. سبحان الله العظيم، شيء عظيم. إذا قال ربي لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلد بالله فاجرا كفارا، يعني يعرفهم، يعرف تاريخهم وكل شيء. وذلك التمس أهل العلم له العذر في هذا، وله دعوة مستجابة تعجلها عليه الصلاة والسلام. نعم. ولذلك في قوم ماذا؟ عتاه توارثوا الكفر بدعوته عليه الصلاة والسلام. ولذلك نوح عليه الصلاة والسلام كان أول رسل، لأن ما حدث الشرك في البشرية إلا بعد موت آدم عليه السلام ب10 قرون، كما في أثر ابن عباس في الصحيح البخاري. ثم عند ذلك بعث الله سبحانه وتعالى نوح أول الرسل عليه الصلاة والسلام. أيضا كذلك نوح عليه السلام في طريق الدعوة كان أول من تعرض للأذى. قالوا ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. ويصنع القوم ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه. ومع هذا صابر سنوات، ما هي يعني فترة يسيرة، لكن هذا إيش؟ ثبات الأنبياء. ولذلك هو أول أولو العزم، أول أولي العزم الرسل، هذا القول الراجح من أهل العلم. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك. وأيضا عليه السلام ابتلي في هذه الفترة الطويلة العظيمة بقلة المستجيبين. يا نوح إنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن. قال وما آمن معه إلا قليل. قال بعضهم كانوا حول 80 في 1000 سنة إلا 50 عام. ومع هذا لم يتراجع ولم يكل ولم يعني يمل. وأيضا كذلك ابتلي ببعض أهل بيته، زوجته وابنه. زوجته قال كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما، هذه المرأة. وكذلك الابن يا بني اركب معنا ولا تكن من الكافرين. وأعظم وظلم ذوي القربى أشد مضاضة على المرء من وقع الحسام المهندي. لما تدعو الناس إلى الله ويكون المخالفون من أقربائك، هذه مصيبة كبيرة، كما كان يفعل في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. ولذلك درس في الحديث النبوي من بطأ به عمله لم يسرع به حسبه. فلو كانت زوجة نوح ولو كان ابن نوح إلا
كما قال إنه قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح. أسأل الله جل وعلا يرزقني وإياكم العلم النافع والعمل الصالح. هذه وقفات يسيرات مع شيء من قصة نوح عليه السلام، تحتاج إلى وقفات عديدة، ولذلك القرآن أعاد فيها، بدأ فيها وأعاد وكرر ونوع وأجمل وفصل، كل هذا بسياقاته وباختلاف ألفاظها وتنوعها لما تحتويه من الدروس العظيمة المهمة. وفق الله الجميع، وصلى الله وسلم على رسولنا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.